تعتبر الأبطال عنصر مهم جدا بالقلعة والجيش تبعك، وكل ما عرفت تطور أبطالك أكثر كل ما صار جيشك أقوى. فلذلك بهذا الفيديو راح أشرح شرح كامل عن الأبطال في لعبة Age of Empires موبايل. وهلأ خلونا نبلش بالفيديو. سنة كنتم انكم تكونوا بخير. اليوم جبت لكم فيديو جديد لموضوعنا عن لعبة Age of Empires موبايل. فمثل ما قلت لكم بهذا الفيديو راح اشرح شرح كامل عن الابطال، وراح يكون رابط تحميل اللعبة بالوصف وباول تعليق اللي حابب يحمل اللعبة. وقبل ما نكمل الفيديو لا تنسوا زر اللايك والتعليقات التحفيزية، واللي ما مشترك بالقناة يشترك بالقناة ويفعل زر الجرس لحتى يصلوا اشعار بكل فيديو جديد. وهلا خلونا نبلش بموضوعنا. خلونا ندخل اول شيء للابطال. مبدئيا الابطال لهم عده امور انت لازم تهتم فيها. اول شيء رح نبدا بالابطال اللي هي انواع الابطال الموجوده. في عنا ابطال سحريه واللي هي تعتبر افضل الشيء، بعدين بيجي عنا الابطال الاسطوريه، بعدين بيجي عنا الابطال الملحميه. هي بخصوص جوده الابطال، تمام؟ كل ما ارتفع جوده البطل كل ما كان البطل افضل. بخصوص انواع الوحدات ففي عنا 4 انواع وحدات داخل لعبه Age of Empires موبايل. في عنا اول شيء السيافه، الرماحه، الفرسان، في عنا كمان الرماة. ما في نوع افضل من كل انواع، وانما كل نوع بيكون اقوى من نوع ثاني، وبنفس الوقت بيكون عنده ضعف ضد نوع ثاني. خلصنا من موضوع انواع الوحدات اللي بتخص الابطال. في عنا نوع البطل. في عنا 3 انواع. اول شيء في عنا الخبير التكتيكي اللي بتكون اشارته زرقاء، وفي عنا المحارب، وفي عنا المارشال. فيفضل لما انتم تساووا فيلق يكونوا 3 ابطال من نوع واحد، وكمان بيكونوا بيدعموا نفس النوع من القوات. هي بخصوص انواع الابطال الموجوده. خلونا ننتقل لنجوم البطل. عدد النجوم كل ما كتروا كل ما صار البطل اقوى وصارت خصائصه افضل. فلذلك انت كيف ممكن تزود عدد النجوم بالبطل؟ عدد النجوم بكل بساطه بيزداد لما يصير عندك انت ميداليات من البطل. هدول الميداليات انت ممكن تجيبها من الصناديق داخل الحانه. فانت بتدخل للحانه وبتحط تجنيد. بعد ما تحط تجنيد انت من هون فيك تجند الابطال الاسطوريين والاستثنائيين وغيرهم. فانت كل مده كل 24 ساعه او اقل حسب ليفل الحالي عندك فيك تجند تجنيد مجاني اللي هو الوصول الاسطوري. ولما يكون عندك بطاقات ذهبيه انت فيك تحط تجنيد متقدم، ممكن يطلع لك ابطال اسطوريه. اما في عندك نوع ثاني من التجنيد اللي هو تجنيد النخبه. تجنيد النخبه ممكن يطلع لك فيه ابطال استثنائيه. مبدئيا في عندي 7 بطاقات كمان راح احطها هون واشوف طلع لي من هذا البطل 10 ميداليات كامله، وهدول الابطال طلع لي ميداليات متفرقه. كل ما صار معك ميداليات اكثر من البطل انت فيك تزود عدد النجوم بشكل اكبر. كل نجمه بيكون في لها 5 اقسام، لما انت تجمع ال5 اقسام بصير عندك نجمه كامله. مبدئيا راح اروح للبطله هي اللي هي جان دارك وراح احط تعزيز. هلا هون هن طالبين 16 ميداليه وعندي 17 ميداليه، ففيني انا اطور هذا الجزء من النجمه الثالثه وراح احط تقدم هون. صار عندي الجزء الثالث كمان جزئين وبصير عندي النجمه الثالثه لبطله جان دارك. وكمان هذا البطل اللي هو كوانيو فيني اجيب الجزء الثالث من النجمه الاولى. الشغله اللي بعدها اللي عندنا اياها اللي هي الليفل. انت كل ما طورت الليفل بصير عندك نقاط مواهب توزع اكثر، وكمان ممكن تزيد بسعه القوات. فمبدئيا اذا في بطل عندك ممكن يتطور ليفله من اشاره زائد هي بتحطها، وبعدين بتحط نقاط الخبره اللي بدك اياها للبطل اللي انت بدك اياه، تمام؟ وبهذا الشكل انت فيك تزود الخبره. ما عدا المعارك كمان بتزود الخبره، وقتال البرابره كمان بتزود الخبره. خلصنا موضوع النجوم وخلصنا موضوع الليفل. ننتقل لموضوع المعدات. انت فيك تركب لكل بطل 4 معدات وكمان خاتم. هذا الخاتم ايمت ممكن تركبه؟ لما يصير عندك قلعه ليفل 18 وكمان توصل لمرحله الانجاز 15. مبدئيا انا لسه ماني وصل للقلعه 18 ففيني احط 4 معدات، تمام؟ كل معده لها نجوم والها ليفل. فانت كيف بدك تطور هاي المعده؟ بكل بساطه بتضغط على المعده ومن هون انت فيك تطور عدد النجوم، ومن هون فيك تطور ليفل المعده. فلما بدك تطور انت ليفل المعده لازم يكون عندك من عده التشكيل، واذا بدك تطور من نجوم المعده لازم يكون عندك قطع من المعده نفسها. بعد العتاد بيجي عنا المواهب. لكل بطل بيكون عنده شجره مواهب خاصه. فبشجره المواهب بيكون في ميزات. طيب انت منين بدك تجيب النقاط حتى تعبي هدول الخانات؟ بكل بساطه بتجيبهم من انه ترفع ليفل البطل. فانت كل ما ترفع ليفل البطل راح يجيك نقاط من هدول، وهدول النقاط كل ما وزعتهم بشكل افضل كل ما كان عندك البطل بيكون اقوى. وطريقه استخدامك للبطل راح تلعب دور بتوزيع النقاط. خلصنا من موضوع المواهب خلونا ننتقل لموضوع المهارات. لكل بطل في عنده قدره خاصه، في عنده 3 قدرات اضافيه. القدرة الخاصة اللي بتكون موجودة هون، القدرة الأساسية بترتفع مع ارتفاع مستوى البطل. يعني على سبيل المثال لما أوصل جان دارك ليفل 80 رح تترقى المهارة. طيب هدول القدرات كيف ممكن يترقوا؟ بكل بساطة أنت فيك ترقيهم بهي العملات. هي العملات اسمها نقاط المهارة. نقاط المهارة أنت فيك تجيبها من الأحداث ومن عدة أمور تانية. فإذا أنت بدك ترقي مثلا هي القدرة فبكل بساطة بتكبس عليها وبتحط ترقية. رح تزيد تكلفة تطوير المهارة ليفل بعد ليفل. فيفضل إنه أنت ترقي الأبطال اللي أنت بس بتستخدمهم. مبدئيا اول قدره للبطل وثاني قدره ما بتغيروا، لكن في عندك القدرتين الاضافيات فيك تغيرهم. يعني على سبيل المثال في عندي هي المهاره وهي المهاره انا فيني بدلهم لما اكبس على المزيد من المهارات، وهون بيطلع لي المهارات اللي انا ممكن استخدمها. مبدئيا المهارتين اللي عندي هن 4 نجوم، اما بقيه المهارات 5 نجوم.
طيب أنا من وين ممكن أجيب هاي المهارات؟ بكل بساطة أنت فيك تجيبها من الأحداث ومن عدة أمور تانية. فعلى سبيل المثال وسام المثابرة أنا فيني أجيبها من مجال العناصر، وكمان فيني أجيبها من هي الحزمة الموجودة هون. غير الشغلات اللي ذكرتهم في عندك أبطال بتدعم أشياء معينة، يعني على سبيل المثال في عندنا جوزفين بتدعم الاستعادة وكمان بتدعم الهجوم، أما جان دارك بتدعم الهجوم المضاد والهجوم، أما عنا اللي هو كوانيو بيدعم الضرب الحرجي والهجوم. غير هيك في أبطال تدعم نوع واحد من القوات، يعني كوانيو بيدعم الفرسان، أما جان دارك بتدعم الرماحة، أما جوزفين بتدعم الرماحة وكمان الرومات. فمثل ما قلت لكم بأول فيديو لما تساوي فيلق يفضل أن يكونوا 3 أبطال من نفس النوع وكمان بيدعموا نفس النوع من القوات. أما موضوع الاستعادة والهجوم وبقية الأمور هذا ممكن يكون له فيديو لحال بحيث نشوف شو هي أفضل الأبطال داخل اللعبة. فبالشكل عام يفضل انه انت تهتم بالنجوم من خلال انه انت تفتح صناديق اكثر لحتى تحصل على ميداليات لابطالك اكثر. فبعد ما انت تفتح صناديق وتجمع ميداليات يفضل انه انت تطور النجوم قدر الامكان. بعد ما موضوع النجوم خلونا ننتقل لموضوع الليفل. انت اختار الابطال اللي حطهم بفيالقك، حاول قدر الامكان انه انت تطور ليفلهم. طيب انت منين ممكن تجيب نقاط الخبره لترفع الليفل؟ بكل بساطه من قتال البرابره مثل ما خبرتكم، ومن المعارك وكمان من الاحداث. مهم جدا انه انت تنتبه لاحداث اللعبه عشان تحصل على اكبر قدر ممكن من الخبره لابطالك. فكل ما زاد نقاط خبره البطل كل ما بصير عندك نقاط مواهب اكثر. ننتقل لموضوع العتاد. انت الابطال اللي بتستخدمهم كمان جهزهم بعتاد مناسب، فيفضل انه انت تملي كل خانات العتاد اللي هن 5 خانات. فهذا الشيء بيعني انه انت توصل للليفل قلعه 18 لحتى انت تحط 5 معده. فبعد ما تحط ال5 معدات يفضل انه انت تنتبه لموضوع ليفل المعده وكمان نجوم المعده. فيفضل ان انت تهتم بفيالق محدده، ممكن فيلق، ممكن فيلقين، ممكن 3 فيالق، وبعدين تتجه للفيلق الرابع والخامس. واذا عندك اكثر من 5 فيالق فما في مشكله، بعد ما تخلص 3 4 فيالق تتجه للفيالق البقيه. اما الموضوع اللي بعده اللي هو المواهب، مهم جدا ان انت توزع نقاط المواهب بالشكل المناسب، بحيث هذا راح ياثر كثير على البطل حسب طريقه استخدامك للبطل. فممكن انت توزع النقاط على شغلات دفاعيه، وهذا الشيء راح يفيدك بالمعارك بالهجوم، لكن راح يفيدك اكثر بالدفاع. اما لو وزعت النقاط هي على شغلات وتخص الهجوم فراح يفيدك بالهجوم اكثر. فانت بدك تعرف هذا البطل انت شو بدك تستخدمه، بدك تستخدمه للدفاع عن قلعتك بشكل اكبر ولا بدك تستخدمه للهجوم. وكمان لازم تنتبه انه هذا البطل هو حامية بحيث انه يحمي لك قلعتك، ولا من نوع الهجوم اللي هو مختص بالهجوم على القلاع او الهجوم على القوات بالخريطة. بعد ما خلصنا من المواهب انت ركز على المهارات. يفضل انه انت تهتم بالمهارات بشكل كبير جدا، لانه رح تعطي قوة للبطل بشكل ضخم، بحيث انه انت المهارات التساوية متساوية، لكن المهارات الاسطورية يفضل ان انت تطورها اكثر من المهارات الاستثنائية. فانه انت تطور المهارات يعتبر شيء مفصلي بالبطل. فكل شيء مهم بالبطل. اما النجوم فهي بتعتمد على حظك بالصناديق. وبدك تركز على نقطة انه انت لما تهتم بابطال اهتم بابطال انت بتستخدمهم بفيالقك. يعني في اشخاص ممكن يهتموا ب3 انواع ابطال او نوعين ابطال، لكن الافضل انه انت تهتم بنوع واحد. فهيك بهذا الفيديو بكون شرحت كامل الابطال وكيف انت تهتم بابطالك وكيف ترفع مستوياتهم وتساويهم اقوى داخل المعارك. وهيك نكون وصلنا لاخر حلقتنا اليوم. بتمنى انكم استفدتوا واستمتعتوا بهالحلقة. كان معكم من قناة جيمنج زومين، تحياتي.